موك. كمل هذا الفيديو حتى الاخر باش تفهم كيفاش الشخصيه ديالك كتبدا من العلاقه ديالك معها. هنا كنشوفوا مثال ديال هادشي في The Still Face Experiment اللي دار ادوارد شونيك في 1970. هنا كنشوفوا واحد الام اللي كتفاعل مع الرضيع ديالها بطريقه عاديه، كتلعب معاه، كتضحك وكتعطي ليه احتياجاته العاطفيه، ولكن مورا واحد الوقت في التجربه كتبدل وجهها وما كتبقاش كاع فيه. الا كان هذا التغيير في رد الفعل ديال الام كيعطي في الاول استغراب من الطفل، الى طول الاهمال العاطفي كيبداو يبانوا عنده اجوبه عاطفيه سلبيه. الى تعاودوا هاد التفاعلات مع المده، النظريه ديال التعلق كتقول بنا كنعزوا انماط غير امنه بحال التجنب avoidance style ولا القلق anxious style. هاد التجربه مثال متطرف ديال كيفاش رعايه الوالدين في الصغر يمكن لها تاثر على علاقاتنا باش كنكبروا، ولكن في الواقع هاد التصرفات كيوقعوا بلا ما نكونوا واعيين. مثلا باش كنكونوا تالفين في التليفون، كنتفرجوا في التلفازه، ولا كنديروا تيلي طرافاي حدا وليداتنا. الامومه والابوه ماشي غير قضيه الدعم المالي، خصنا نتاكدوا بان عندنا القدره العاطفيه باش ولادنا يكبروا في بيئه امنه وسليمه. الا بغيتوا تعرفوا اكثر على الموضوع ونديروا جوج ثاني خليوه علينا في الكومونتير، وما تنساوش ديروا فولو. سلام.